وإذا بالصيحة عند باب الدار: يا علي اخرج للبيعة وإلا حرقنا عليك دارك. فقامت الزهراء فاطمة استأذنت أمير المؤمنين، قبلت يده ودموعها تجري على خديها، ثم خرجت إلى الباب، وقفت عند الباب نادت: أيها الضالون المكذبون، ماذا تقولون وماذا تريدون؟ فقال الشقي: يا فاطمة، ما بال ابن عمك أخرجك للجواب وجلس من وراء الحجاب؟ فقالت له: طغيانك يا شقي أخرجني وألزمك الحجة، وكل غوي ضال. يعني لو لم يكن أمير المؤمنين موسى لما تجرأت أنت وأصحابك أن تدنوا من داري. طغيانك أخرجني. فقال لها: يا فاطمة، دعي عنك الأباطيل وأساطير النساء وقولي لعلي فليخرج. فقالت: أبي حزب الشيطان تخوفني، وكان حزب الشيطان ضعيفا. فقال لها: يا فاطمة، ليس رسول الله بحاضر، لن يحضر رسول الله، وما الملائكة بآتية، وما علي إلا كأحد المسلمين، فاختاري إن شئت خروجه للبيعة أو إحراقكم جميعا. فبكت الزهراء عليها السلام ونادت: يا رسول الله، اللهم نشكو إليك فقد نبيك ورسولك وصفيك. ثم نادى اللعين على النار، جاءوه بالنار، وزعوا الحطب حول الدار، وأخذ النار وأشعل الحطب، وراحت النيران تلتهم الباب، وأخذ الدخان يسري إلى داخل الدار. جاء قنفذ أراد أن يفتح الباب، فوضعت فاطمة يديها على عضادتي الباب تمنعهم من فتح الباب. فأخذ اللعين الصوت من يد قنفذ وراح يضرب فاطمة على يديها. أين المنادي وفاطمة؟ يقول الإمام الصادق: ترك الصوت على يدي فاطمة أثرا كالدملج الأسود، يعني مثل السوار الأسود. فنادت فاطمة: يا فتاة، ماذا لقينا بعدك؟ ثم رفع اللعين رجله وركل الباب ودفعه، فالتصقت فاطمة بالجدار. مشى قليلا، رأى الباب تهتز، علم أن فاطمة خلف الباب. جاء إلى الباب وراح يدفع الباب بكل قوته على فاطمة حتى تكسرت أضلاعها وهو يسمع واتين. سقطت الزهراء عليها السلام مغشيا عليها. دخل القوم إلى الدار: يا علي اخرج للبيعة. قام أمير المؤمنين وهو يرفع بصره إلى السماء: إلهي حتى ترضى، إلهي أنت أعلم بحالي، أنا صبرت كما أمرت، إلهي ساعدني على مصاب فاطمة، إلهي صبرني على مصاب فاطمة. يخرج علي إلى الدار ليرى الزهراء
عليها على الذرى، أخذ العباء عن منكبه غطى فاطمة. ساعد الله قلبك يا أمير المؤمنين. ثم خرج مع القوم من الدار.